عجائب غرائب المخللات. جاهزين نلف ساحل البحر الأبيض المتوسط ندور على أغنى مخلل بالعالم؟ وهون مثل الشامة على خد معبد جوبيتر. وهاي نبتة الجبار مسترخية على سواحل طرطوس. وهاي الجبارة بخربة ماجد ببلدة الشجرة، يعني وين ما رحتوا بتلاقوها. هذا انتو مثلتها تقول لا بسمم وبسمم وبسمم. شوفوا بس هذا بتنقعوه مي وملح وهيك تسووا مخلل، بس هاي اللي عليكم وتاكلون. بنباع بالمولات وبتقدم بأفخم المطاعم. إذا مهتمين تعرفوا كيف طريقة تخليله اكتبوا تم على التعليقات، واعملوا متابعة واشتراك لقناة اليوتيوب. احنا بالجامع الأموي، شوفوا سبحان الله شو لقينا. هاي هي نبتة الجبار اللي صورنا لكم عنها فقرات كثيرة. سبحان الله كيف مشعبطة بالجدار.